شاهد الله فضل طابت اوقاتكم ونشرة اخبار الفضاء الاريتريه لهذه الفتره يصحبكم فيها محمود عبد الله بكفاح، والتي نستهلها باهم وابرز العناوين. تنظيم منتدى تعليمي تدريبي الجلال. تنظيم دورة تدريبية لأعضاء وزارة الأراضي والمياه والبيئة. حل مشكلة مياه الشرب في ضاحية هبرة سعد. كوريا الشمالية وروسيا تؤكدان التزامهما بتنفيذ اتفاق الشراكة. رئيس بوليفيا السابق يبدأ إضرابا عن الطعام وأنصاره يحتجزون جنود كرهائم. الرئيس الصيني شي جين بينغ يلتقي برئيس وزراء سلوفاكيا في بكين. مرحبا بكم من العناوين إلى التفاصيل. عقد مكتب التعليم في مديرية جلالو منتدى تعليمي للنظر في نسبة المشاركة بالتعليم عامة ومشاركة الإناث بصورة خاصة. وأوضح مدير المديرية السيد محمود إبراهيم في افتتاح المنتدى أن عدم تجمع القرى والمناخ غير الملائم وتدني اهتمام أولياء الأمور من التحديات الرئيسية للعملية التعليمية، داعيا المنتدى لتقديم أفكار ومقترحات لإيجاد الحلول وضعا في الاعتبار هذه التحديات. من جانبه قدم مسؤول التعليم في إقليم شمال البحر الأحمر الأستاذ رشيد محمد عثمان توضيحا عن الخطوات المتخذة لحل المصاعب والتحديات على مستوى الإقليم، وقال أن المشاركة المتدنية في التعليم عامة والمرأة خاصة في مديرية جلالو تحتاج إلى اهتمام خاص. وذكر بأن مشاركة الإناث في التعليم لا تتجاوز 32% في مديرية جلالو، والسبب في ذلك بعد المدارس وانخفاض متابعة أولياء الأمور وزواج القاصرات، مشددا على أهمية دور كل الجهات في حل هذه المشكلات. وذكر مسؤول التعليم في مديرية جلالو الأستاذ عمر حسن ارتفاع نسبة المشاركة نسبيا في رياض الأطفال والمرحلة الابتدائية، لكنها تنخفض في المرحلتين المتوسطة والثانوية مقارنة بالسنوات الماضية. وأمل المنتدى على أن عدم تجمع القرى والعمل المنسق من أسباب تدني المشاركة، مؤكدين على تعزيز التعاون لضمان المستقبل المشرق. ودعت حاكم إقليم شمال البحر الأحمر السيدة أسمرة أبرهة في ختام المنتدى إلى تقوية دور ومساهمة الشركاء لإنجاح برامج العمل الموضوعة للحد من المشاركة المتدنية في التعليم عامة والإناث خاصة. كما قدمت في المنتدى الشهادات التقديرية لأولياء الأمور النموذجيين. هذا وتوجد في مديرية جلالو 47 مؤسسة تعليمية من رياض الأطفال وحتى المرحلة الثانوية. نظمت وزارة الأراضي والمياه والبيئة دورة تدريبية ل10 أيام ل18 عضوا من قسم الأراضي في الأقاليم. تضمن التدريب مرسوم الأراضي رقم 58 للعام 1997 وإدارة القضايا مثار الخلاف واستخدام الأراضي وقوانينها وحفظ السجلات والتعريف بنظام المعلومات الجغرافية. وتناول التدريب سبل تقييم التجارب السابقة والاستخدام السليم والمنتج للأراضي والمراقبة والمتابعة للحصول على أفضل النتائج الاقتصادية والاجتماعية. وأكد المشاركون على أهمية التدريب لتنفيذ برامج فاعلة. وناشد وزير الأراضي والمياه والبيئة سيد تسفاي جبرسلاسي في الكلمة التي ألقاها المتدربين بضرورة تطبيق ما درسوه على أرض الواقع واتباع أساليب فاعلة في قضايا إدارة الأراضي وتنفيذ القوانين والتعليمات الصادرة. أفاد مواطنو ضاحية هبرو سعد بمديرية هبرو في مناسبة افتتاح مشروع المياه في 10 من أكتوبر المنصرم أن مشروع مياه الشرب الذي قامت بتنفيذه الحكومة بكلفة وصلت إلى 8 ملايين نقفة حل المشكلة التي كانوا يعانون منها في السابق، حيث كانوا يحصلون على مياه غير نقية بالسير لمسافات طويلة. وأوضح مدير الضاحية السيد محمد حامد عمر أن المياه التي كانوا يتلقونها تحولت إلى مياه مالحة بسبب انخفاض مستوى المياه الجوفية بتلك المنطقة، وأن هذا المشروع يضمن نقاء وصلاحية المياه التي يتم توفيرها داخل الضاحية. وأضاف بأن الإدارة قامت بتنظيم لجان لإدارة نقاط التوزيع الثلاثة المتمركزة داخل الضاحية. وتشير الوثائق أنه يسكن في ضاحية هبرو سعد أكثر من 9500 مواطن. نظمت المراكز الصحية في مديريتي منحيلي ومعيني سمينارات توعوية حول مكافحة الأمراض المعدية عامة وأمراض الملاريا والإيدز خاصة. وأوضح مسؤول مركز صحة كدبعور الممرض براخي تخليه الأمراض المعدية وكيفية مكافحتها، مشيرا إلى أن نظافة البيئة هي في مقدمة الأساليب لمكافحة تفشي مرض الملاريا. وأوصل الإناث وخاصة الحوامل للوعي بمرض الإيدز ومتابعة أوضاعهن الصحية والعمل بنصائح الخبراء.
وذكرت مسؤولة الخدمات الاجتماعية في مكتب اتحاد المرأة في الإقليم الجنوبي أهمية توعية المرأة، قائلة أن توعية المرأة يعني توعية المجتمع. وأوصى مدراء المديريتين الجهات المختصة بمواصلة الأنشطة التوعوية بانتظام وفي مختلف المجالات. بحثت إدارة مديرية شامبوقو في اجتماع شارك فيه مديرو إدارات الضواحي ومحصل الضرائب والشركاء حملة الحصاد والتحصيل الضريبي. وأوضح مدير المديرية سيد كحساي أسرات بدء عمليات الحصاد، داعيا إدارات الضواحي لتشجيع العمل الجماعي لتمكين محدودي القدرات من حصاد مزارعهم. وقال أن التحصيل الضريبي للأراضي والمواشي من أولويات الإدارة، مذكرا دافعي الضرائب لدفعها في الأوان وعدم تراكمها. ودعا الاجتماع لتحديد الأسر غير القادرة على حصاد محصولها ومساعدتها والاهتمام بسد فجوات التحصيل الضريبي. نظم مكتب الاتحاد الوطني للمرأة في الإقليم الأوسط دورة تدريبية ل 180 امرأة من مديريات قال نفحي وسرجقة وبريخ في إعداد الطعام المغذي للأطفال، وشمل التدريب العملي الذي استمر لمدة 3 أشهر على إعداد والتغذية وفوائد DMK والأسماك والبطاطا الحلوة. وفي حفل التخرج الذي أقيم في 30 من أكتوبر بمديرية بريخ، أوضحت مسؤولة المكتب السيدة يورسالم هابتي أن الدورة قدمت في سعد زقا وسعد كريستيان لأن الأمهات هن من اللواتي لديهن أطفال دون عامين. وأضافت مسؤولة الاتحاد في الإقليم الأوسط السيدة ألم بلاي أن المواد الغذائية المعلبة تضر بصحة الأطفال، لذا قام المكتب المركزي للاتحاد بالتنسيق مع وزارات الصحة والزراعة والثروة البحرية لتدريب المدربات بهدف توسيع التدريب في كل أرجاء البلاد. وضمن هذا العمل تم تدريب 300 امرأة في الإقليم الأوسط في هذا العام فقط. وأوصت المتدربات بتكثيف مثل هذه الدورات لأهميتها في تمكينهن من تجهيز غذاء صحي لأطفالهن بما لديهن من مواد غذائية بسيطة ومفيدة. وناشد المدير العام لقسم الخدمات الاجتماعية في الإقليم العقيد قبر هنس والقرقيش ومدير مديرية بريخ السيد تسفو في السهاسين المتدربات للاستفادة من المهارات المكتسبة والعمل على تعليم الأمهات من حولهن. وأفادت الأنباء بتنظيم مناسبات التخرج للمتدربات في مديرية قال نفحي في 26 من أكتوبر ومديرية سرجغا في 29 من أكتوبر الماضي. مشاهدينا الأفاضل، كانت هذه الأخبار الداخلية. فاصل قصير ونوافيكم بالأخبار العالمية، ابقوا معنا. مرحبا بكم على الصيدة العالمي. ذكرت وكالة الأنباء المركزية الكورية السبت أن وزيري خارجية كوريا الشمالية وروسيا أكدا التزامهما بتنفيذ البنود التي اتفق عليها زعيم البلدين في يونيو. والتقت وزيرة خارجية كوريا الشمالية تشو سون هي ونظيرها الروسي سيرجي لافروف في موسكو وسط تنامي المخاوف إزاء وجود مشاركة لبيونغ يانغ في حرب موسكو بأوكرانيا. وكان الرئيس الروسي فلاديمير بوتين والزعيم الكوري الشمالي كيم جونغ أونغ قد اتفقا على أن البلدين سيقدمان المساعدة العسكرية وغيرها من أشكال الدعم إذا تعرض أي منهما لهجوم، وذلك في إطار اتفاق شراكة استراتيجية بين البلدين. بدأ الرئيس البوليفي السابق إيفو موراليس إضرابا عن الطعام، داعيا الحكومة إلى الحوار، فيما اقتحم أنصاره الثكنة بمقاطعة شاباري وسط البلاد واحتجزوا نحو 20 جنديا كرهائن وفق مصدر عسكري. وقال موراليس للصحافة من منطقة شاباري: سأضرب عن الطعام حتى تنشئ الحكومة طاولات حوار لحل القضايا الاقتصادية. ومن جهته أفاد مصدر عسكري في تصريح لوكالة فرانس بريس بأن نحو 20 جنديا يحتجزوا كرهائن من قبل أنصار الرئيس البوليفي السابق، مما يمثل تصعيدا كبيرا في مواجهتهم مع السلطات. وقالت القوات المسلحة في بيان أن مجموعات مسلحة غير نظامية خطفت عسكريين واستولت على أسلحة وذخائر. وتأتي عملية احتجاز الرهائن بعد نحو 3 أسابيع من قيادة موراليس مسيرة للآلاف من البوليفيين الأصليين في العاصمة لاباز للاحتجاج على سياسات الرئيس الحالي لويس آرسي. رفعت الصين وسلوفاكيا مستوى العلاقات الثنائية بينهما إلى الشراكة الاستراتيجية بعد لقاء الرئيس الصيني شي جين بين مع رئيس الوزراء السلوفاكي روبرت فيتسو الذي يزور الصين لمدة 6 أيام.
وفي معرض إشارته إلى أن هذا العام يوافق الذكرى 75 لإقامة العلاقات الدبلوماسية بين الصين وسلوفاكيا، قال تشي أنه بعد 3/4 القرن من الزمان من التنمية أصبحت الصداقة التقليدية بين البلدين مفعمة بالحيوية، كما أسفر التعامل في مختلف المجالات عن نتائج مثمرة ما جلب فوائد ملموسة لشعبي البلدين. وقال رئيس سلوفاكيا أنهم يلتزمون بحزم بمبدأ الصين واحدة وهو أساس التعاون الثنائي. في الخبر الأخير، تجاوز تلوث الهواء في لاهور ثاني مدينة في باكستان بأكثر من 80 مرة المستوى الذي تصنفه منظمة الصحة العالمية مقبولا، فيما اعتبره مسؤول محلي بأنه قياسي. وبلغ مستوى الجسيمات الدقيقة من الفئة 2.5 في الهواء، والتي تسبب ضررا كبيرا على الصحة، ذروته عند 10,067 قبل أن ينخفض إلى نحو 300 في الصباح، علما أن أي مستوى أعلى من هذا الرقم تعتبره منظمة الصحة العالمية خطرا. وعلى مدى أيام بقيت مدينة لاهور مغطاة بالضباب الدخاني، وهو مزيج من الضباب والملوثات الناجمة عن أبخرة الديزل المنخفضة النوعية والدخان الناجم عن الحرائق الزراعية الموسمية. وأعلنت وكالة حماية البيئة المحلية فرض قيود جديدة في 4 مناطق في المدينة، وقد حظر فيها استخدام مركبات مجهزة بمحركات ملوثة. في نهاية النشر لكم تذكير بأبرز ما جاء فيها من عناوين. تنظيم منتدى تعليمي في مديرية قلعة. تنظيم دورة تدريبية لأعضاء وزارة الأراضي والمياه والبيئة. حل مشكلة مياه الشرب في ضاحية حمرة سعدة. كوريا الشمالية وروسيا تؤكدان التزامهما بتنفيذ اتفاق الشراكة. رئيس بوليفيا السابق يبدأ إضرابا عن الطعام وأنصاره يحتجزون جنود كارهاي. والرئيس الصيني شي جين بين يلتقي برئيس وزراء سلوفاكيا في بكين. مشاهدينا الأفاضل، بهذا نكون قد وصلنا بكم إلى نهاية النشرة. شكرا على حسن المتابعة.